السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ رشيد. ما تنسوش تابوناو معنا في لاشين ديالنا وتبارطاجيوها مع الأصدقاء ديالكم. اليوم غادي نشوفو ليكيليبر دو برودكتور بار تيميستي، لو طون مارجينال دو سبستيتيسيون تكنيك. لو طون مارجينال دو سبستيتيسيون تكنيك شنو كيساوي لا برودكسيون مارجينال ديال الترافاي على لا برودكسيون مارجينال ديال الكابيتال. شنو كيساوي الى عندي فونكسيون سي لا ديريفي ديال الترافاي بارابور لا فونكسيون ديالي على لا ديريفي ديال الكابيتال بارابور لا فونكسيون ديالي. سي بون كيساوي البري ديال الترافاي على البري ديال الكابيتال. هذا هو لو تيميستي، هذا هو ليكيليبر ديال البرودكتور. هكا باش كنحصلوا عليه بالتيميستي. سي بون الى قالوا لينا عندي واحد القضيه، عندي جوج حوايج. الى تعطانا لوكو l'objectif تماك سي لا ماكسيميزاسيون. الى تعطاتني لا كونتيتي دو برودكسيون سي بون، l'objectif سي لا مينيميزاسيون. عقلوا على هاد القضيه مزيان. الى تعطانا لوكو l'objectif c'est la maximisation. Il a تعطاتني la quantité, l'objectif c'est la minimisation. La maximisation sous contrainte. هاد le TMST sous contrainte. C'est bon? La maximisation. الحالة ديال la maximisation. La contrainte ديالي هي هو لوكو égal L اللي هو la quantité de travail fois PL اللي هي le prix ديال travail زائد الكابيتال فوا البري ديالو اللي هو البري ديال الكابيتال. سي بون في الحاله الثانيه لا كونترانت في لا مينيميزاسيون هي لا كونتيتي ايتيغال لا فونكسيون ديالي. سي بون غادي نشوفوا هاد المسائل في التمرين. سي بون في ديزابليكاسيون. هنا دابا لابليكاسيون الاولى تعطيني la quantité تعطاني. l'objectif هنا c'est la minimisation. l'application كتقول la quantité est égale la fonction LK est égale K L au carré. تعطاني la quantité est égale 10,000 درهم. تعطاني le prix ديال الترافاي est égale 50. le prix ديال الكابيتال est égale à 20. في هذه الحالة علاش كنقلبو؟ غادي نقلبو على اللوكو مينيموم. سي بون لا كونتيتي تعطاتني يعني لوبجيكتيف هنا سي لا مينيميزاسيون ديال اللوكو. لوبجيكتيف ديال البرودكتور سي لا مينيميزاسيون ديال اللوكو. سي بون كنجيو كنحسبو لو تيميستي. لو تيميستي تيغال هي القاعدة ديالي البرودكسيون مارجينال ديال travail divisé la production marginale ديال الكابيتال est égal la fonction تساوي la dérivée ديال la fonction par rapport ل L divisé la dérivée ديال la fonction par rapport ل K. c'est bon تساوي le prix ديال travail على le prix ديال الكابيتال sous contrainte حيت la minimisation sous contrainte ديال le coût est égal travail, la quantité de travail fois le prix ديالها ديال الترافاي زائد الكابيتال فوا لو بري ديالو. كنحطو المعطيات ديالي على الجنب. لا كونتيتي لا فونكسيون كا ال او كاري. كونتيتي 10,000 لو بري ديال الترافاي 50 بري ديال الكابيتال 20. لا كونترانت بيدجيتير ديالي كنحصلو عليها إتيغال 50 اللي هو PL هو فوا L زائد 20 اللي هو البري ديال الكابيتال. سي بون 20 فوا K. سي بون تيميستي إتيغال لا برودكسيون مارجينال ديال L على لا برودكسيون مارجينال ديال K اللي كتساوي البري ديال L على البري ديال K. سي بون لا ديريفي ديالي بارابور ل L كنحصلو عليها جوج كتهبط يعني x أس n هو n x أس n ناقص واحد. سي بون بارابور ل L هيا جوج K
KL أس جوج ناقص واحد سي بون يعني جوج KL ديفيزي على ديريفي ديال K اللي هو ان اكس تساوي ان لا ديريفي ديال ان اكس هي ان سي بون اللي هو لا ديريفي بارابور لكا هي ال أس 2 تساوي البري ديال ال على البري ديال كا اللي هي 50 على 20 مزيان كنجيو خصنا نلقاو كا سميتو بدلالة ال سي بون يعني جوج كا ال تساوي 5 على جوج مضروب في ال أس 2 هزينا القسمة رديناه ضرب سي بون حيدنا لي اختزال يعني بقات ليا 5 على جوج مزيان كا يساوي ضرب في جوج يعني القسمة على جوج يعني جوج يعني 4 سي بون 5 على 4 القسمة على ال أس 2 ال أس 2 مقسومة على ال يعني ال بقات ليا واحد ال سي بون مزيان يعني كا تساوي 5 على 4 ال كنعوضو هاد كا في لا فونكسيون ديالي اللي هي لا فونكسيون لا كونتيتي انتيغال 10000 يساوي كنعوضو كا بلا فالور اللي لقينا اللي هي 5 على 4 ال 5 على 4 ال مضروب في ال أس 2 يعني عندي غير مجهول واحد دابا سي بون ال أس 3 تساوي 10000 مضروب سي بون ردينا 4 لهنا مضروب في 4 مقسومة على 5 سي بون مزيان يعني ال أس 3 تساوي 8000 يعني ال تساوي 20 مزيان كنرجعو عاوتاني لكا باش نلقاوه كا يساوي 5 على 4 مضروب في ال اللي هو 20 كيساوي إلا حسبناه كيساوي 25 مزيان دونك لي زوكو مينيمال كيساوي 50 مضروب في 20 اللي لقينا ال زائد 20 مضروب في 25 هذه هي 1500 هذا هو لي زوكو مينيمال هذا هو لوكو مينيمال سي بون لوكو اوبتيمال ديال هاد البروديكتور 1500 سي بون ونتمنى يعجبكم الفيديو متنساوش تابونو معنا في لاشين ديالنا وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم شكرا